وصلت البضاعة؟ البضاعة صارت عندي صحيح، بس أنت المتهم، شو استفدنا؟ والتسوية اللي عملتها مع الدولة سقطت، وصفحتك رجعت سوداء وأنت رجعت مطلوب. أنا ناطر إشارة، وبدي إياكم كلياتكم تبقوا مفتحين عيونكم على الآخر. الدرك مستنفرين وصاروا طالبين جبل شيخ الجبل بالاسم. بلال والشباب مع المحامي اللي بتنقضى شغلته كفالة يدفعها ويروح. ضربة بيروت هي جديدة اللي عاملينها، قاصدين يشتغلوا فينا. والله يا جبل، الاخبار اللي قاعدة تطلع بالتلفزيون ما تسر الخاطر. حبيبي بكره خذوا على دركه فيت دركه طالع ولحقوا على وجع راس. لك الله سبحانه وتعالى يتركش الهايدي. بدك ما تدقق، المعلم نمر جان جنونه هالفترة، يعني مش قليل اللي عم بيصير معه. جنونه عليكم وعلى الحاشي تبعه، مش علي. طلع صاحبك زلمة عتيق ومطلوب للانتربول، ملفه صار عندي. كذا دولة عم تدور عليه وبكل وحدة منهم في له باسبور بغير اسم، ومتهم بتجارة المخدرات والقتل، تجارة الأعضاء، مش مخلي شيء. فيك تقول سبع الكرات. الله يسمعنا الأخبار ال nice.